السلام عليكم مصطفى منبع الاصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى منبع سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع حنى قلبي له فهو شوق ليس أرجو سوى شربة من الصلاة عليه والسلام عليه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى ووداعه نيرا مشرقا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع كان من هديه منهجا وسطا كان تسعد بسمة قمة في العالم